السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ن partager معكم وصفه ديال الحلوة ديال العيد الريشبوند اللي ما كتخطى حتى شي دار مغربيه. vraiment كتجي هشيشه، كتذوب في الفم وبلا زبده. هنا كنحتاجو 3 ديال البيضات يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، مع كاس قياس العنبه سنيده و sachet ديال ال vanille، ومع كاس ديال الزيت. وهنا كنزيدو قبيصه ديال الملحة، ماشي بزاف، ونخلطوا العناصر مزيان حتى كتذوب لينا سنيده. وهنا كنزيدو الدقيق تدريجيا، حنا كنكبو وتنخلطو وكتبان لينا العجينة تكون متماسكة، يعني ما كتلصق ما قاصحة. وكنزيدو خميره الحلويات ما يعادل 16 غرام. هنا راني درت كيس ديال خميره الحلويات ونصف، وصافي نخلط الخليط مزيان على هذا الشكل هذا. وهنا كنزيد الدقيق شوية بشوية. هنا خدات معايا الوصفة 520 غرام من الدقيق. وها العجينة ديالي وجدات على هذا القوام هذا، ما تكونش كتلصق وما تكونش ثقيلة. وغادي نبقى نشكل كويرات صغارين. انا درت 8 غرام لكل كويره. وهنا دخلتهم الفرن، لابد ما تكون العافية مهيله وطيبوا على خاطرهم وما يتحمروش لينا بزاف من الفوق، يكونوا محمرين غير من التحت وتيخرجوا على هذا الشكل هذا. راهم تحمروا ليا شي شوية من التحت، ماشي مشكل. صافي هنايا غادي نديرهم في داك ال confiture مع الماء الزهر ونخليهم يرطبوا شي شوية في هاد ال confiture، ومن بعد عاد نهزهم ونديرهم في noix de coco. صافي هنايا كنلاصقوا حبه مع حبه وتنفندوهم مزيان في noix de coco. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رطبين مزيان فاش كتخليوهم في داك ال confiture. Vraiment تيجيو هشاشين بلا زبدة. هنايا كما شفتوا غير بالزيت وجاو هشاشين وبنانين بزاف. Vraiment تيجيو زوينين مع بريد ديال اتاي مع قهوة اللي بغيتو. بالصحة والراحة وعواشركم مبروكه. وما تنساوش تخليو لي التعاليق ديالكم زوينة، وما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. وعواشركم مبروكه.